دعاء الرياح، وماذا نفعل عند هبوب الرياح الشديدة؟ يروى عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تسبوا الريح، فإذا رأيتم ما تكرهون فقولوا: اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به، ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. لا يجوز لنا إذا سب الرياح وذمها، ذلك لأنها من مخلوقات الله، وهي مسخرة من الله عز وجل، يصرفها لمن وحيث شاء ويمنعها عمن يشاء. يمكن أن تأتي الرياح رحمة من الله سبحانه وتعالى لعباده، وذلك عندما تأتي بالمطر في وقت الجذب، أو عندما تهب في وقت الحر، ويمكن أن تكون عذابا للبشر، وذلك عندما تنشر الغبار وتفرق السحاب المحملة بالمطر وتكسر الأشجار وتدمر البيوت والأبنية. ولكن ما فوائد الريح للإنسان والطبيعة؟ وما هي الأمور التي يجب علينا فعلها عند هبوب الرياح الشديدة؟ وما هو دعاء الرياح؟ ما هي فوائد الرياح؟ تساهم في تفتيت الصخور، تساهم في الحفاظ على درجة حرارة الأرض، تساعد في تحريك السفن في المحيطات والأبحار والأنهار وغيرها من المسطحات المائية، كما تعد السبب الأساسي لهطول الأمطار، وتساهم بشكل كبير في نقل المادة اللقاحية بين النباتات والأزهار، فتحميها من الانقراض. دعاء هبوب الرياح: اللهم إنا نستغفرك لكل ذنب يدعو إلى غضبك، أو يدني إلى سخطك، أو يميل بنا إلى ما نهيتنا عنه، أو يبعدنا عما دعوتنا إليه. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم اجعل لي من كل من أهمني من أمر دنياي وآخرتي فرجا ومخرجا، وارزقني من حيث لا أحتسب، واغفر لي ذنوبي، وثبت رجاءك في قلبي، واقطعه عمن سواك، حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم إنا نستغفرك لكل ذنب يعقب اليأس من رحمتك، والقنوط من مغفرتك، والحرمان من سعة ما عندك. اللهم إنا مستغيثون نستمطر رحمتك الواسعة من خزائن وجودك. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، إنك تغفر الذنوب لمن تشاء، وأنت الغفور الرحيم. يا غفار اغفر لنا، ويا تواب تب علينا، ويا عفو واعف عنا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إني أسألك يا من لا تغلطه المسائل، ويا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يبرمه إلحاح الملحين، اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا لطيف يا لطيف، ألطف بي بلطفك الخفي، وأعني بقدرتك. اللهم إني أنتظر فرجك وأرقب لطفك، فألطف بي ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى غيرك، لا إله إلا الله الرحمن الرحيم.